السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه لافورماسيون CCNA سيكوريتي. هذا الفيديو رقم 6 غادي نكملوا مع GNS 3. في هذا الفيديو غادي نانستاليو ان كوميتاتور ايو في GNS 3. دونك اول حاجه غادي نديروها خص لا ماشين GNS 3 VM تكون ديماريا. دونك غادي نمشيو للبريفيرونس ونتاكدوا ان GNS 3 VM دايرين لا كاز enable the GNS 3 VM كوشي. الا ما كانتش غادي تكوشيها ودير ابلاي باش ديماري لا ماشين. Très bien. دونك من بعد غادي نمشيو ل Edit Preference وغادي نمشيو ل iOS on Unix. هنايا غادي نامبورطيو لا ليسونس. دونك قبل ما نديرو لها لامبورطاسيون خصنا نصاوبوها هي الاولى. دونك ديجا انا راني مصاوبها ولكن غادي نوريكم الطريقه كيفاش كتصاوب. دونك كندخلو لفايل زيلا كنتكونيكطاو لا ماشين GNS 3. دونك كيما درنا فاش تكونيكطينا ل EVE تري سامبل. كندير SFTP l'adresse IP l'identifiant GNS 3 le mot de passe GNS 3 وندير كونيكسيون. دونك هنا كنلقى راسي تكونيكتيت لا ماشين GNS 3. غادي ندخل لو دوسيي /opt /GNS3/image/io وفي هاد لومبلاسمون غادي ندير لا كوبي ديال سيسكو كيجين 3 اللي غادي يجينيري لي لا كلي ديال لي كوميتاتور ديالي. من بعد غنبدل لي دوا داكسي غادي نرجعهم 755 باش ناكتيفي لو دوا ديكزيكسيون. من بعد غادي نلونسي بوتي. دونك بوتي غادي نتكونيكطا لا ماشين GNS 3. لادريس ديالها غتلقاوها عندكم في VMware فاش غادي ديماري. دونك هنايا 192.168.75.128 دير اوبن. غنتكونيكطاو بليدونتيفيون GNS 3 لو مو دو باس GNS 3. دونك كتطلع لي هاد لا كونسول بحال هاد الشكل. ندير اوكي غنمشي لشيل ندير اوكي. غندخل هذاك لو دوسي ديال قبيله دونك cd/opt/gns3/image/io. الا درت ls غادي نلقى لو فيشي ديالي بايثون. دونك كنلونسي لا كوموند بايثون 3 ونعطيها السميه ديال لو فيشي اونطري. دونك كتعطيني هنا اون ليسونس اللي غادي نسجلها في لو فيشي يورك. نمشي نقلب على هذاك لو فيشي. طيب بيان غادي نكوبي لا ليسونس ديالي هنايا ونسوفغاردي. من بعد غادي نرجع لجينيس 3 نمشي لإيديت بريفيرونس iOS on Unix وندير براوس ونعطيه لومبلاسمون ديال york.txt. ندير ابلاي ونمشي دابا ل IO devices. هنايا غادي نصاوب ان نوفو كوميوتاتور. ندير نيو. هنايا كيعطيني لو سيرفور اللي غادي نخدم به هو GNS 3 VM. دونك ما نقدرش نانستالي ان كوميوتاتور او نيفو ديال لا ماشين لوكال. غندير سويفون. دونك هنايا شنو غادي نعطيه ايماج L2. دونك سي اون ايماج ديال السويتش. غندير براوس ونعطيه ايماج من هاد لي دوز ايماج اللي فيهم لينكس L2. غادي نخلي لكم لو لين ديال لي دوز ايماج في لا ديسكريبسيون. دونك هنا كي ابلودي ليماج او نيفو ديال لا ماشين GNS 3 VM. دونك هنايا غادي نعطي سميه نسميه سويتش باغ اكزومبل 15.2D وندير فينيش. هنايا نقدر ندير ايديت باش نبدل لا كونفيغوراسيون. دونك نقدر نبدل لو فورما دو نون باغ ديفو اللي غادي يبقى يطلع لي بها في ليسباس دو طرافاي. دونك يطلع لي باغ اكزومبل ب S0 S1 S2 S3 الى اخره. دونك غندير هنا S سي بون. غنبدل لو سامبول ديالو نكتب هنايا سويتش. دونك نختار باغ اكزومبل ايثرنت سويتش سي بون. نقدر نمشي للنيتورك نزيد لي زانترفاس وندير اوكي ابلاي اوكي. نقدر نجليسيه دابا في ليسباس دو طرافاي. دونك باغ لا سويت نقدر نديماريه. اوكي لا ديماريتو غادي نلقى انه كيديماري او نيفو ديال لا ماشين GNS 3 VM. دونك دوبلو كليك تحل لا كونسول ديالو بلو لوجيسيال سولار بيتي. نقدر ندير باغ اكزومبل شو فيلان بريف. طيب بيان نعاود نفس العمليه مع ليماج الاخرى. وكنمشي ل Edit Preference نمشي ل IO Devices New Next نختار ليماج L2 نعطيه لومبلاسمون ديالها 15.1A. دونك نتسنى يدير لها لو شارجمون.
هنا نعطيها سمية باغ اكزومبل switch 15.1a finish apply. نقدر نبدل لو سامبول، نسيت مبدلتوش، و لو فورما دو نون بار ديفو. دونك في لو فورما ندير اس ماجيسكول، وفي لو سامبول غادي ندير ايثرنت سويتش. دونك نقدر نزيدلو لي زانترفاس حتى هو، ندير اوكي ابلاي اوكي. دونك هو هذا لو كوميوتاتور ديالي، نقدر نجليسيه حتى هو في ليسباس دو طرافاي، ديماريه ونافيشي لا كونسول ديالي. دونك هذه هي لا كونسول ديالو. طاي بيان، ندير شو فيلان بريف، وكتطلع لي لا كونفيغوراسيون دي فيلان با ديفو. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا كيفاش نزيدو ان كوميوتاتور ايو او نيفو ديال جي ان اس 3. اللي ما فهمش شي حاجه ممكن يسول في ان كومونتير ولا في لو جروب تيليجرام. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.